دائما مع السهل والسريع وأكيد اللذيذ نشارك معكم مملحة رائعة لذيذة، والأهم أنها سهلة وسريعة بالعجينة السائلة بدون دلك وبدون عجن. بالخليط السائل نتحصلوا على كمية ما شاء الله بيضة فقط، نتحصلوا على 12 قطعة أو 12 حصة من ألذ الوصفات وأسهلها وأبسطها اللي غتجربوا. كنصحكم بشدة أنكم تجربوهم. هاد الوصفة جربوها بعينكم مغمضين. فمرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة على قناة هيانت. فيديو اليوم نشارك معكم دي ميني بيتزا بالعجين السائل أو كيك مالح بذوق البيتزا. أولا ناخدو بول أو إناء لنوضع فيه حبتان من البيض، ثم نضيف ملعقة كبيرة من السكر، ثم نضيف أيضا نصف ملعقة صغيرة من الملح، ونضيف فص واحد من الثوم المبشور، فص واحد من الثومة اللي حكيتها، ثم نخلطو الخليط جيدا بالخلاط اليدوي فقط، ثم نضيف كأس إلا ربع من الحليب ما يعادل 100 مليلتر من الحليب، ونضيف أيضا ملعقة صغيرة ممسوحة من خميرة الخبز، وممكن أيضا تستعملوا الخميرة المعجونة، ثم نضيف أيضا كأس واحد من الياغورت أو الزبادي بدون سكر. الكأس أو العلبة تزن 110 غرامات، 110 غرام. ثم نخلطوا الكل جيدا حتى نلاحظوا أن الخميرة ديالنا أو خميرة الخبز بدات كتذوب. ومباشرة من بعد ما خلطت الكل جيدا ناخد نصف كأس خليط ما بين زيت الزيتون أو الزيت النباتية، وطبعا اللي بغات أنها تستعمل زيت الزيتون بوحدها ممكن، أو اللي بغات أنها تستعمل زيت نباتية بوحدها ممكن. أنا استعملت خليط ما بين زيت الزيتون وزيت النباتية، ربع كأس من الزيت النباتية وربع كأس من زيت الزيتون ما يعادل 60 مليلتر. ثم مباشرة من بعد ما خلطت هذا الخليط نضيف الدقيق. بالنسبة لكمية الدقيق هي كأسان مجموع 250 غرام من الدقيق، لكن دائما الدقيق ضيفوه بالتدريج. ضفت كمية من دقيق متعدد الاستعمالات، أي ويفضل يكون نوعية خاصة بالحلويات. ثم ضفت ليه أو كيسين من خميرة الحلويات أو البيكنج باودر، كل كيس يزن 7 غرامات. مجموع كمية البيكنج باودر أو الخميرة الكيميائية اللي ضفت في الخليط هي 14 غرام. ثم مباشرة كنبدا بإضافة الدقيق، والدقيق ضيفوه بالتدريج. كنبدا نضيف حتى نكمل الكمية، ودائما كمية الدقيق راه ممكن أنها تفوت أو لا تنقص بملعقة، لأن على حسب نوعية الدقيق كاين الدقيق اللي كيتشرب وكاين الدقيق اللي ما كيتشربش، فانتوما غادي تضيفوا الدقيق بالتدريج، ولكن على العموم الكمية يعني محدودة في 300 غرام، ما بين 250 غرام حتى 300 غرام. نضيفوا الدقيق حتى نتحصلوا على قوام أثقل من قوام الكيك. كما كتشوفوا الخليط ضروري يكون أثقل من قوام الكيك. ثم من بعد ما خلطته غطيته وتركته 20 دقيقة حتى نلاحظوا أنه بدا كيختمر. من بعد ما مرت 20 دقيقة زولت على الخليط ديالي كما تشوفوا. مباشرة كناخدو وكنوضعوه في القوالب. بالنسبة للقوالب يعني ممكن تستعملوا اي قوالب متوفره عندكم. استعملت هاد القوالب ديال الطارت، وايضا غادي نوريكم يعني قوالب الاغلب فينا عندهم في المنزل لكن ما كيستعملوهمش، يعني ما كيدخلوهمش الفران. وعلى العموم هادو راه كيدخلوا للفرن، يعني راه كاينين هاد القوالب ديال التحليات اولا هاد الكويسات هادو ديال التحليات، ففيهم الشكل الدائري المربع المستطيل، والاغلب ما كيزعمش انهم يدخلوهم الفرن، ولكن راه كيدخلوا الفرن، غير جربوهم. ثم مباشره غادي ناخذ هذا الخليط ونوزعوه في القوالب. بالنسبه للكميه د العجين فعمرت ليا 12 قالب، يعني كما كتشوفوا 6 دائريين ثم 6 مستطيلين. ثم مباشره ناخذ صلصه البيتزا. بالنسبه لصلصه البيتزا سبق لي وشاركتها معكم، ان شاء الله نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، او ممكن تستعملوا جاهزه. على العموم هاد الصلصه يكفي اني خديت 2 حبات من الطماطم وضعتهم في كأس الخلاط دون اضافه الماء، زائد ربع بصله وفص واحد من الثوم، قليل من الزعتر، ثم ربع كأس من زيت الزيتون
طحنت الكل جيدا ووضعت الخليط فوق النار مع التحريك المستمر حتى تقالت لي الصلصة، وضفت رشة من الملح والفلفل الاسود والزعتر، وها هي الصلصة ديالنا واجده. وكما قلت لكم بغيتو تختزلوا الوقت ممكن تستعملوا الجاهزه. كناخذوا الصلصه وكنوزعوها على الخليط. داكشي علاش قلت لكم قوام العجين اولا قوام الخليط كيكون اثقل من قوام الكيك باش تبقى لينا الحشوه على سطح العجينه، وايضا ما تهبطش لينا الصلصه للاسفل. من بعد ما وزعت صلصه الطماطم كما تشوفوا، خديت كميه قليله من الجبن غادي نوضعها على الصلصه. استعملت خليط ما بين جبنه الإدام والموتزاريلا. من بعد ما وزعت الجبن مباشرة ناخد التونة، ممكن دجاج اللي يكون مشحر، ممكن كروفيت اللي توفر عندكم، لكن يعني شاركت معكم دائما السهلة والسريعة. علبة تونة وزعتها بالتساوي، ثم مباشرة نضيف كمية أخرى من الجبن، وممكن تضيفوا أي إضافات. على هذا الجبن أنا غادي نضيف قطع من الفلفل الأخضر الحلو، ممكن تستعملوا فلافل ألوان، ممكن تضيفوا ايضا شرائح من البصل اللي توفر عندكم. ثم من بعد ما ضفت الفلفل الاخضر، هنايا غادي نضيف قطع اولا كميه من الزيتون الاسود. وهكا كتكون المملحه ديالنا جاهزه مباشره. غادي ندخلهم للفرن طيابهم بحال طياب الكيك. الفرن مسخن مسبقا على درجه حراره 180. كندخلهم يعني وكنشعل عليهم النار من الاسفل فقط حتى نلاحظوا ان الجوانب بداو كيتحمروا، ثم كنشعل عليهم من الاعلى، وهذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا. فكيجيو رائعين، يعني ما تخيلوش كيفاش كيكونوا طريين. ان شاء الله غتجربوا الوصفه وغتشوفوا الطراوه ديالهم. وهادو هما اللي حضرتهم معكم في هاد قوالب التحليات. كما كتشوفوا راه ما كيلتصقوش نهائيا، وايضا القوالب راه ما كيترتقوش بتاتا. ولاحظوا ما شاء الله كيفاش كتجي يعني خفيفه ورطبه وفي نفس الوقت ما معجناش نهائيا. يعني في بعض الوصفات الكيك المالح كتحسوا ان الكيك مع الحشوه اولا ديك صلصه الطماطم كانها كتفزق الكيك وكتجي واحد الطبقه اللي كتكون فازقه، لكن هاد الوصفه فراها كتجي ناجحه وما كتجيش فازقه نهائيا، بالعكس يجي الكيك ناشف وايضا طري في نفس الوقت ولذيذه، خصوصا العجين. جربوا هذه الوصفه، كنعاود نقولها لكم جربوها بعينكم مغمضين. بهكا كنكون وصلت معكم نهايه الفيديو. نتمنى من كل قلبي ان شاء الله تجربوا الوصفه، تنجحوا في تحضيرها، وما بقى لي الا نضرب لكم موعد فيديو وصفه قادمه ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في امان الله وحفظه، والى اللقاء.